نقدم لكم قصيدتين من الشعر الشعبي التهامي على لون الأزيب اليماني. الله ما في الجرح المحبة دواء، جرحك دله سنة دامي، قطع في قلبي وراس دواء، ورجلك ما تطبعش مردامي، وانا لك اشغب بلا جدوى ومتآمسة تمر قدامي، كل قصالك نقر ادواء، قد اسأشانك باقدامي، في النار واقول لك فدوى، روحي لا تحكمش باقدامي. سنتين بابك جزء مردود، وانا ابوك وزخم وارد، بالديد والقلب يم مهدود، سنتين من ذا الجنى الوارد، امشي طريقه وهو مسدود، لا فيه صادر ولا وارد، وبيرو افا بين ما يهدود ما يهتني بشربته وارد. سنتين حبل جفا مشدود، وما في اسل يوم اللي وارد.